وين الفلفل؟ ان شاء الله بفلفلوا بدنا. اول شيء بعيد الشر عن قلبي يا بي، ثاني شيء مع احترامك الي نعيما الفلفل خالص، شو بدك يعني اصرف على المحل من جيبتي؟ بعدين يا بي عدم مؤاخذة، انت صاير كحته زيادة عن اللزوم. خراس ولا خراس قليل الادب. بعدين انا امبارح جايب نص كيلو فلفل. اذا بقول لك يا بي رح تنسر كثير، حطيت نص كيلو الفلفل بالكبابات تبع ابو محروس. الله يغضب عليك بغضبه، الله لا يوفقك ولا يقشعك خير. نص كيلو الفلفل حطيتهم بالكبابات، لك ما بتخاف من الله؟ حبينا نمزح مع الزلمة يا بي، بعدين كان فايت وبايده كومة ورد، قلت لحالي خلينا نشم الورد لنهزه. لك يهزك عزرائيل لعنده يا رب، الله لا يعطيك عافية، الله لا يقشعك خير. عمول لحالي ليش امبارح اجت لعندهم سيارة الاسعاف، تاري مو مطعمية نص صوية كباب مع نص كيلو فلفل. يا بي انت ليش بتضل بتعصب علي وبتبهدلني وبتضربني؟ اذا انا مو ابنك قل لي. لا مو ابني. انا رايح ادور على اهلي. ضرب الست ما يرد، يخرب بيتك من قامتك، شو بدك تبليني مع العباد؟